أثناء الانترفيو، مش معنى أني بعمل انترفيو أونلاين باستخدام التكنولوجيا إن الأسئلة هتكون مختلفة، بل على العكس أحضر نفسي لإجابة الأسئلة المعروفة دايما في الانترفيوز. عرف نفسك، إيه شهاداتك التعليمية، المهارات والخبرات السابقة ليك في العمل، نقاط قوتك وضعفك، وإيه اللي يخليني أعينك في الوظيفة دي. ممكن يسألك عن العمل اللي تم ما بينك وما بين العميل اللي قبله، أو كان إيه الأحوال ما بينكم عموما. لو كانت علاقتك بيه كويسة فأذكر ده على طول، إنما لو كانت تجربتك معاه سيئة فيفضل إن يكون ردك طبيعي. أذكر إن كان في بعض الخلافات ما بينكم، إنما ما تقولش قد إيه كانت العلاقة سيئة ما بينكم وبكل التفاصيل السيئة اللي فيها. قد يكون اللي قدامك دلوقتي على معرفة بالعميل اللي انت بتتكلم عنه، بجانب ان الردود السيئة على الاشخاص في غيابهم يدل على انك شخص ما بيحترمش علاقته بالعملاء ابدا. بعض العملاء بيعكسوا دور الاسئلة على ان هو يبقى على الفريلانسر، يعني بدل ما هو يسألني بيطلب مني ايه الاسئلة والاستفسارات اللي عندي للعميل، وفي الحالة دي أنا لازم أكون عامل سيرش عن طبيعة الأسئلة اللي أسألها في التخصص بتاعي. كذلك أنا محتاج أعمل ليست عندي بالأسئلة اللي ملهاش إجابة عن العميل وأسألها له. استعين بفكرة إنك تحط قدامك ستيكي نوتس عشان تفكرك بالبوينتس اللي هتسأل فيها، أو حاجات مهتم إنك تتكلم فيها مع العميل. أو لو حتى عايز تحط قدامك كلمات معينة تفكرك وتساعدك أثناء الانترفيو. أهم شيء انك تحطهم قرب الكاميرا عشان لما تبص لهم عينك تبان انك لسه باصص للكاميرا. لو اي سؤال ما سمعتوش كويس مفيش مشاكل انك تسأل اللي قدامك يعيده عشان تقدر تجاوب عليه كويس. ما تتكسفش وتروح تجاوبه على طول، تطلب منه ان هو يعيد السؤال افضل من انك تجاوبه غلط. اللي بيسألك فاهم ان ساعات صوت الويب كامز ما بيكونش واضح خالص، ولما تتسأل خد وقتك عشان تفكر في الإجابة. يعني لما تسمع السؤال شاور بعينك انك سمعته كويس، خد نفسك وفكر 3 ثواني في الإجابة وبعدين جاوب. لو غلطت في إجابة سؤال وعايز تصلحها صلحها وعيد إجابتك تاني. كلنا بنغلط، واللي بيعملك الانترفيو هيقدر جدا انك صلحت الغلط. ما تقولش مصطلحات غريبة للي قدامك ممكن ما يفهمهاش، ولو حصل واستخدمت مصطلح مختلف وضحه للي قدامك انت تقصد بيه ايه عشان يقدر يتابع معاك كلامك كويس. الصدق في الكلام للي قدامك ايا كان سؤاله عن قدراتك، زي بتعرف تعمل الحاجة دي مثلا ولا لا. لو اختلقت قصص مش حقيقية قد يبدو انك هتبان كويس قصاده، انما في الواقع هتضرك وتضر سمعتك في مجالك. اتكلمنا عن البودي لانجويج وازاي تتواصل بشكل بروفيشنال في حركات الايد والعين والجسم ككل. انما هنا احب اضيف انه عليك انك تتأكد ان كادر الكاميرا ظاهر فيه وشك وكتفك وايدك واضحين، وانك باصص في الكاميرا مش باصص على نفسك في الشاشة، وكتافك ما تكونش مشدودة لفوق لان ده دليل توترك. وانت بتتكلم خليك واثق من نفسك، وكمان طريقة كلامك تكون حماسية جدا. هدي اعصابك وانت في الانترفيو وركز انك تكون بتتكلم براحة ومبتسم ابتسامة هادية. دايما ادي دليل للي قدامي اني سامعه، اني اقول تمام ايوه، وده عشان اللي قدامي يتأكد ان البرنامج شغال كويس ومعلقش، وان سرعة الانترنت مظبوطة. وزي ما اتدربنا قبل كده ممكن تجرب تجاوب على الأسئلة قدام الكاميرا، أو تخلي واحد صاحبك يعملك انترفيو عشان تختبر نفسك في طريقة إجابتك، كلامك، والمصطلحات اللي انت بتستخدمها، حركات إيدك وعينك والبودي لانجويج ككل. وعيد التجربة والتسجيل كذا مرة لحد ما تحس انك مرتاح من النتيجة اللي طالعة.